السلام عليكم. غنحاولوا نشوفوا كيفاش شنو هما لي فونكسيون ان نومبر فاريابل دو بارامتر. لي فونكسيون ان نومبر فاريابل دو بارامتر غنحاولوا نديروا واحد ليكزارسيس دابليكاسيون عليهم. غنكريي واحد البروجي. هاد المره غنكريي بروجي كونسول. غنكريي بروجي كونسول. دونك هنا ابليكاسيون سي شارب كونسول ابليكاسيون. دونك هنا كونسول هكا. هادي سويو نسميها nombre variable paramètre. ندير créer. هنا enregistrer البروجي القديم. دونك اول حاجه supposons انا بغيت هكا غنديكلاري int entier variable int a كتساوي 7 int b. غنديكلاري دي فاريابل اونتي int a virgule b كتساوي 9 virgule c كتساوي 10. وبغيت شي فونكسيون نسميها الصوم غتعطيني لا صوم ديال هاد لي 3 فاريابل. غنقولو هنايا int ونقولو s ايغال صوم، وهاد لا فونكسيون غندوز لها a virgule b virgule c. يعني فونكسيون صوم شنو غدير لي لا صوم ديال 3 فاريابل باسيون بارامتر. دونك هنا غنديرو int لا فونكسيون غترجع لي فالور اونتي صوم، ونعطيهم بارامتر int a virgule int b virgule int c int c. الريزولتا د هاد لا فونكسيون شنو هي لا صوم هي a return a plus b plus c. اي دونك هنا واحد الخاصيه ما داخلاش في لو نومبر فاريابل دو هاد هذا. انا في المين فونكسيون ستاتيك باش يمكن لها دير ابل هاد لا فونكسيون هادي خاص ديجا لا فونكسيون صوم تكون ستاتيك. دونك هنا خصني لابد نزيد ستاتيك. هادي ما عندهاش علاقه مع ماشي لابد زعما لي فونكسيون نومبر فاريابل بارامتر لي فونكسيون نومبر فاريابل دو بارامتر يكونوا ستاتيك، مي خاصهم هنا ستاتيك هي اوبليغاسيون لان المين فونكسيون ستاتيك، وباش ندير ابل هاد لا فونكسيون خصها تكون حتى هي ستاتيك. عندي هنا كونسول بوين رايت لاين غنقول له افيشي اس ايغال كونكاتيني افيك اس واخا. اي ابري بغيت عاوتاني نديكلاري انت اكس فيرغول اكس كتساوي 9 فيرغول y كتساوي 9 حتى هي اف كتساوي باغ اكزومبل 12 فيرغول ار كتساوي 19. وبغيت ندير لا صوم ديال هاد لي 4 بارامتر. دونك هنا عاوتاني خاصني نمشي نصور فونكسيون ديالو انت اس ان ايغال صوم ونصوب لا فونكسيون صوم. وشحال هاد المره يكون عندها العدد ديال لي بارامتر اكس y اف ار يكون عندها 4 ديال لي بارامتر. ممكن نمشي ندير فونكسيون وحده اخرى هكا ونعطيها 4 ديال لي بارامتر فيرغول انت ا بي سي نسميه دي ونقول له روتورن بلس دي. اي دونك هنا بحال اللي درنا هذا كتسمى سورشارج ديال الميثود. علاش؟ لان نفس تيب دو روتور شونجمون او نيفو دي بارامتر. هذا كتاخذ 4 ديال لي فالور كديرهم لا صوم، هذا كتاخذ 3. دونك غندوزو الا بغيت اكزيكوتي نمشي ندير كونسول نقول له هنا اس افيشي اس 1 غندير كونسول بوين ريد كي باش نقراو شي حاجه اي اكزيكوتي. الاول عطانا 26 اللي هو الصوم ديال 7 9 و10، والثاني عطاتنا 47. الريزولتا الكالكول راها صحيحه، مي المشكل انني لا عاوتاني لا بغيت فونكسيون وحده اخرى الصوم كتاخذ 5 ديال لي بارامتر. يعني شنو غيوقع؟ خصني عاوتاني نديك لا هاي فونكسيون
بويسك هاد لي فونكسيون كيديرو نفس التريتمون، يعني ممكن نصوب فونكسيون وحده الصوم اوليو باش ندير هادشي هذا. ممكن نمشي ندير ستاتيك هكا صوم، غنسميها صوم فاريابل، نسميها صوم فاريابل، جوست هادي سميه صوم فاريابل، بمعنى غتكون عندها واحد نومبر فاريابل دو بارامتر ياك. لي بارامتر هذا هنا غنقول له ان هذا راه غنعطيه نديفيني لي بارامتر، لي بارامتر ديالها غيكونوا اونتي، وغندير هكا هنا غنسمي باغ اكزومبل ال، بمعنى هاد لا فونكسيون عطيها، يعني كنديرو لي كروشي بحال اللي كتقول له عطيها شحال ما بغيتي العدد ديال لي بارامتر، شحال ما بغيتي يكونوا اونتي، شحال ما بغيتي. بمعنى حنا دابا هنا غندير هي روتون هكا، هي باش ميزول ديك ليغور غندير هي روتون هكا. دونك هاد لا فونكسيون هادي لا بغيت نديكلاري نومبر فاريابل دو بارامتر، خصني نكتب بارام في الاول والتيب ديال هاد لي بارامتر، وموراها خصني لابد ندير هاد لي كروشي. دونك نشوفو كيفاش الطريقه ديال التعامل معاهم. دونك هادو راهم واضحين الخدمه معاهم، غندير هكا كومونطي هاد لي لين هادو لابيل هكا، وغندوز غنقول له غنعيط لهاد لا فونكسيون صوم فاريابل، اجي نشوفو واش بدا يعطينا شي صوم اس كتساوي، غنقول له هكا صوم فاريابل صور، غنكتب دابا 7.9. اول حاجه الا كان العدد ديال لي بارامتر ديال لا فونكسيون ما كيتناسبش مع لابيل، بحال دابا هنايا عطيتو جوج ما عطانيش ايرور، علاش؟ كما لو انها لا فونكسيون كاينه. اجي نزيدو شي بارامتر نديرو هكا 10 ما عطانيش ايرور كما لو انها كاينه. اجي نجربو هاد لا فونكسيون الصوم القديمه ديالنا، نحاولو نعطيوها اكثر، نمشيو نزيدو هنايا فيرغول نعطيوها هكا فيرغول 30 حنا ماشي. نشوفو شنو عطانا اوتوماتيكمون سطرنا على هادي، هذا سطرنا عليه حيت فاريابل ديجا مديكلار. دونك هاي ديجا ديك سطر عليه، يعني هادي ما غتقبلش، ماشي نعطيها شحال ما بغيت نزيد ما يمكنليش نزيدها. هي الا كتاخد فونكسيون 3 اون بارامتر خصها تبقى 3، الا كتاخد 4 خصها تبقى 4. وشوفوا هاد لا فونكسيون اللي ديكلارينا دابا، نعطيها ها هو، نعطيها شحال ما بغيت، ندير فيرغول ما عطيني ايرور، ما يقول لي ان العدد ديال لي بارامتر ماشي صحاح. ها هو تكتب شحال ما بغيت ديما ا كونديسيون نبقى في نطاق لي بارامتر اونتي يكونوا اونتي. دونك هنا يكونوا اونتي، يعني دابا شحال ما عطيتها ما غادي تجمع لك هاد لي فالور كاملين. نتفاهموا دابا الم راه طابلو، يعني الم هو راه طابلو شنو فيه الم دو زيرو، يعني نقدروا نقولوا الخانه رقم زيرو الم دو زيرو شنو فيها ليليمون الاول، يعني راه دابا في هاد الحاله كيساوي شحال الم دو زيرو تساوي 7، راه دابا 7 الم دو 1 الم، يعني داك الخانه نيميرو 1 في الطابلو الم كتساوي 9. عاوتاني هانتوما الم دو 2 كتساوي 10، يعني دابا بحال اللي الم راه طابلو، هاد لي زيليمون اللي عندي كاملين اون بارامتر فين كاينين ها هما في الطابلو الم. دونك دابا الا بغيت نجمعهم غنديرو باغ اكزومبل انت اس ايكال 0، ونقد نديرو واحد البوك نقول له فور جمع لي اسيدي لي زيليمون كاملين، فور انت اي ايكال 0 اي ايكال 0، يعني حيت لاش عندهم اول كاز في الطابلو اي انفيريور ا ال بوان لانت باش على حسب العدد ديال لي زيليمون، باش شحال ما عطيتيني في لي زيليمون نباركوريهم كاملين. دونك وصلت ال بوان لانت هو العدد ديال لي زيليمون، في هاد الحاله شحال تكون ال بوان لانت 1 2 3 4 5 6 غتكون 6. دونك موراها غنديرو اي بلس بلس وغنمشي غنقول له اس reçoit اس بلس ايكال ا ال دو اي ال دو اي. علاش؟ لان اي في الاول شحال تكون كتساوي اي غتكون كتساوي 0، دونك ملي غنقول له اس كتساوي اس القديمه هذه اس بلس، راه بحال اللي كنقول له اس كتساوي اس وزيد عليها اس او ديبار 0. الا قلت له
اس اللي هي 0 زائد ال ام دو 0. يعني شنو غتولي؟ شحال هي لا فالور جديده ديال اس؟ اجي نشوفوا ال ام دو 0 هي 7. يعني اس شحال غتولي؟ 7. المره الجايه اي، المره الجايه عندي اي بلس بلس، شحال غتولي اي؟ غتولي 1. واش 1 انفيريور ا 6؟ انفيريور. دونك هنا اس شحال هي دابا؟ اس خليناها في 7. الا زدنا عليها ال ام دو اي شحال هي اي؟ راها 1. يعني الا زدنا عليها 9 شحال تولي اس جديده؟ 18. عاوتاني اي غتولي 2. واش 2 صغير من لا لونغور؟ ايه. دونك غيدير دابا اس جديد القديمه اللي هي 18 زائد ال ام ديال 2. شحال هي ال ام ديال 2؟ هي 10. دونك اس جديده غتولي شحال؟ 28. عاوتاني اي بلس بلس. ويعني بهاد الطريقه هادي غنباركوري كاع هاد لي بارامتر اللي عندي هنا وغن افيشيهم في التالي. بمعنى اوليو باش ندير 20 فونكسيون وفي التالي يقدروا ما يكونوش كافيين، ممكن نديكلاري فونكسيون وحده نومبر فاريابل دو بارامتر ونباركوري هذوك لي بارامتر وندير لوبيراسيون اللي بغيت. دونك هنا هاد اس غنحاولوا نمشيو نقول له console بوان رايت لاين ونقول له لا somme égale concaténé avec s point virgule. وهكا نزيدو شحال ما بغينا ونقصو شحال ما بغينا هاد لي بارامتر. انا ما مضطرش دابا انني نمشي نكريي دي فونكسيون واحد اخرين. عطاتني 245 غنزيد هنايا عليها 10 باش نكون عارف شنو زعما القيمه اللي خاصها تعطينا. عطينا دابا 255. دونك هادي كيلكو سوا العدد ديال لي بارامتر. غندوزو اكزرسيس واحد اخر. دونك غنديرو اكزرسيس واحد اخر. هنا هاد لي بارامتر هما عباره على اش؟ على شين دو كاك، على دي زونتي. غنكري دابا شي بروجي واحد اخر باش يبقى لنا هادشي هذا. غنكري نوفو بروجي. وهنايا حتى هو غيكون ابليكاسيون كونسول، مي ابليكاسيون كونسول ويندو ديما دوت نت فريم ورك سويفون كريي. الا بغينا ياش نديكلاري. بغيت انا باغ اكزومبل ندير انا شي فونكسيون سميتها كونكاتين. هكا كونكاتين ياك كونكاتيني. وهاد لا فونكسيون هادي كنعطيها دي شين كوم بارامتر. دابا نعطيها باغ اكزومبل لاشين الاولى هي مكتوبه علي، لاشين الثانيه مكتوبه حسن، لاشين الثالثه نعطيها شحال ما بغيت. بغيتها الا عطيتها هكا تعطيني باغ اكزومبل هنا بونجور. يعني هاد لا فونكسيون بغيتها تكون نومبر فاريابل، يعني هي غترجع لي واحد الريزولطا ولكن هي شين دو كاركتير. شنو فيها هاد الريزولطا؟ فيها عالي حداها حداها نديرو دو بوين، حداها حسن، حداها دو بوين، حداها بونجور. بحال اللي هادو كاملين يحط لي حدا كل وحده فيهم دو بوين. دونك غنمشي انا بغيت هاد لا فونكسيون تكون نومبر فاريابل. دونك غنديرو بعدا ستاتيك. على ستاتيك لان المين باش نعيط لهاد لا فونكسيون خاص هاد لا فونكسيون تكون ستاتيك. هاي ستاتيك. دونك هنا فويد ستاتيك. لا هاد لا فونكسيون ترجع لي ان شين كاركتير. دونك هنا ترجع لي سترينغ. غنسميها كونكاتيني. ها هي سترينغ كونكاتيني باش نقول له انه نقد نعطيها جوج ديال لي بارامتر تخدم، ثلاثه تخدم، شحال ما عطيتها ديال لي شين تخدم. ها هي بارام غندير له سترينغ ونفتح لي كروشي ونقول له هنا سي اش زعما لي شين ديالي. دونك دابا سي اش دو زيرو الخانه رقم زيرو في الطابلو شنو يكون فيها؟ يكون فيها عالي. سي اش دو ا يكون فيها حسن. غنمشي ندير البوكل ديالي فور int i égale à 0 i inférieur à ch point length. ها هي i plus دونك بعدا نتاكدوا بعدا علاش هاد المسح هذا. هانتوما غنقول له كونسول بعدا هنا افيشيهم كونسول بوين رايت لاين. غنقول له افيشي اسيدي سي اش دو زيرو. نشوفوا هاد سي اش دو زيرو شنو هي. هاي نقول له سي اش دو زيرو ايكال وجيست ا كوتي هنا غنافيشي سي اش دو زيرو.
باش نشوفو لا فالور ديال سي اش دو زيرو خانه رقم زيرو. عاوتاني غنكوبي هادي كونترول سي في غنافيشي سي اش دو ان، وهنا ندير واحد، وهنا جوج، هنا جوج. عندي هنايا شي كونسول بوين ريد لاين، كونسول بوين ريد لاين. هاد لا فونكسيون ما تخدم الا لا غوتونا ايشين كاركتر، عندي غوتون شين فيد باش يزول ديك ليغور و تيكزيكوتا لا فونكسيون هاكا، ندير غوتون غير لان مازال ما درنا لا فونكسيون الهدف ديالها. حنا دابا باش نتيستيو سي اش دو زيرو شنو فيها. دونك غنديرو هنايا كونسول بوين ريد كي، ها هي اكزيكوتي. دونك عطاني سي اش دو زيرو هي علي، يعني الخانه رقم زيرو فيها علي، ها هي سي اش دو ان فيها حسن، سي اش دو دو فيها بونجور. بمعنى تصور ان سي اش دو زيرو، لا هاد الكتابه هادي كتبان بحال اللي كتعاود، شكون اللي كتبدل فيها هي هاد زيرو، يعني هادي هي اللي كتبدل ياك. تصور انا بغيت نافيشيهم كاملين ولكن بلا ما نستعمل ياش، بلا ما نستعمل هاد، حيت نفس الانستركسيون كتعاود. الا كانت نفس الانستركسيون كتعاود، هادي كتعاود، دونك شنو غندير لها، شنو هي اللي كتبدل؟ هادي كيفاغي، هادي كتكون زيرو واحد جوج. دونك هاديك غنقول له فور ملي كتكون نفس الانستركسيون كتعاود ولا بلوك دانستركسيون كيتعاود كنديرو بوك انت اي ايكال ا زيرو. منين جات هاد الزيرو هي هاد الاولى، حنا بوان فيرغول اي انفيريور ا كوا سي اش، اي ما كديباسيش لا لونغور. دونك اي خصها تكون صغر من لا لونغور. شحال هو لا لونغور؟ هو 3، يعني اي غتبدا بزيرو وغيبقى يخدم يعاود البوكل ديالو طونك اي صغر من العدد ديال لي زيليمون اللي هو 3. دونك ملي تكون اي زيرو غيخدم، ملي تكون اي واحد غيخدم، ملي تكون اي جوج غيخدم. ولكن ملي دير اي 3، 3 ماشي صغير من 3 دونك ما يدخلش للبوكل. غنديرو هنايا اي بلس بلس، هاي نحل لاكولات ديالي ونشدها هنايا سو. دونك دابا هادي خصها تزول. اول فالور غتاخدها اي شحال هي؟ اي في الاول حتى هادي خصها تكون فاريابل، حتى هادي خصها المره الاولى تبان لي زيرو، المره الجايه واحد، حنا ماشيين. دونك هنا شنو غنافيشي؟ هنا اي باش يقول لي سي اش دو اي. اي شحال هي في الاول؟ زيرو. دونك زيرو غنمشي افيشي سي اش دو زيرو ياك. المره الجايه اي شحال تولي؟ واحد. واش واحد انفيريور؟ واحد واش انفيريور ا 3؟ انفيريور ا 3. علاش؟ لان عدد ديال لي زيليمون اللي عندنا هنا 3. شنو غيدير؟ غيافيشي سي اش ديال واحد كتساوي سي اش ديال واحد. شكون هي سي اش ديال واحد؟ هي حسن. عاوتاني اي بلس بلس شحال تولي؟ اي جوج. واش جوج انفيريور ا 3؟ انفيريور. غيافيشي سي اش ديال جوج ايكال سي اش دو جوج. شحال هي سي اش دو جوج؟ خلينا رقم جوج هي بونجور. اي غتولي 3. واش 3 انفيريور 3؟ لا. دونك غيخرج بحالته من البوكل، يعني طونك هاد لا كونديسيون راه فاليد كيعاود هاد البوكل. ملي ما تبقاش فاليد راه غيخرج. دونك نيكزيكوتيو ونشوفو هادشي كيفاش داير. دونك افيشها لي نفس الحاجه، مي فعط ما نبقى نعاود ديك لي انستركسيون بيدي. درنا بوكل، يعني هنايا نزيد دابا شحال ما بغيت دير لي فالور، راه هاديك فونكسيون فاريابل. نزيد شحال ما بغيت. دونك هنا زدنا واحد اخر وما عطانيش ديجا ايرور. علاش؟ حيت هاد لا فونكسيون عطيها بارامتر واحد تخدم، عطيها جوج تخدم، عطيها 3 شحال ما عطيتيها تخدم. اكزيكوتي ها هو عطاني طاطا في التالي. الهدف ديالنا من هاد ليكزارسيس هو انه نديرلو هكا. غنديرلو بحال دابا اون شين كاركتير نسميها سترينغ اس كتساوي، نقولو كتساوي شين فيد ياك. وهنا ولا حيت عارفين حنا لو مينيموم غيكون عنده بارامتر واحد، دونك غنقول له اس كتساوي سي اش دو زيرو. هاي سي اش دو بونك اس شحال فيها دابا؟ دونك الا كانت اس فيها ديجا سي اش دو، انا الهدف ديالي هو انه يرجع لي اون شين شنو فيها؟ فيها عالي حداها دو بوين، حداها حسن دو بوين، حداها بونجور دو بوين، يعني لاقيهم لي بيناتهم بدو بوين. دونك هنا غنقول له في البلاصه هادي غنقول له واش غيبدا عاوتاني مزيرو، لان لاكاز رقم زيرو ديجا حطو في لاشين. دونك مين غيبدا دابا؟ غيبدا بواحد. غنقول له اس كتساوي اس بلس كوا بلس سي اش دو اي. ولكن قبل ما يدير هاد ليليمون شنو خاصو يدير ليه قبل منه؟ خاصو يدير قبل منه دو بوين هاكا. يعني بحال اللي كتقول له قبط اس القديمه. شحال هي اس القديمه؟ هي سي اش دو زيرو اللي هي عالي. قلت له قبط اس القديمه اللي هي عالي،
ندير حداها دو بوان، وعاد ندير موراها حسن، لان السي اش ديال اي في الاول واحد، سي اش هي واحد هي حسن، قلت له دير عالي حدا دو بوان حدا حسن. عرفتي المره الجايه اي بلس 8 شحال غتولي؟ غتولي جوج. شحال كانت فيها دابا عالي دو بوان حسن، قلت له اس هي اس القديمه اللي هي عالي دو بوان حسن، زيد عليها دو بوان موراها دير سي اش دو جوج اللي هي بونجور. دونك غيبقى ماشي بنفس الطريقه حتى غنقول له ريتورن اس. دونك هنا الريزولتا ديال لا فونكسيون غنقول له كونسول بوان ورايت لاين، نافيشيو الريزولتا باش نشوفو واش راها صحيح. هاي ورايت لاين غنقول له ياش اس بوان فيرغول ونكزيكوت. دونك هو عطاني عالي دو بوان حسن دو بوان بونجور دو بوان تاتا، ديرهم لي بيناتهم شين كاركتر.